الله الرحمن الرحيم. أخوان، أقسم عليكم بحق محمد وآل محمد الالتزام بالحجر المنزلي. أرجوكم الحجر المنزلي الحقيقي الالتزام به. ما عندنا استعداد ننطي أرواح أكثر من اللي افتقدناه. الحالات الجاي تجينا وجاي نشوف الحركة بالأسواق والحركة بالشوارع، ماكو التزام. أخوان، والله العظيم اليوم السابع صار لنا لا ليلنا ليل ولا نهار نهار، مستمرين وما تقدر تغمض عيوننا من التعب ومن القلق. ضحينا بحياتنا من أجل حياتكم. اللي أرجو منكم أجروا نفسكم ببيوتكم، طلع لا تطلعون، محتاجين أكل، محتاجين خدمات، احنا نوديكم، نودي السيارات تخدمكم، نودي ناس تخدمكم. اللي أرجو منكم تلتزمون بالمناسك.